Alors, نحاول نشوفوا bien sûr نشوف l'espace. Très bien. Donc, qualité d'une transmission d'énergie électrique. Ça marche. Alors, la fourniture du produit électricité et assujettie à une notion de qualité. Il ne suffit pas de la production électrique, la production d'électricité, ou de la production, une production avec qualité. C'est de la qualité. Le cas idéal, de la qualité, correspond à une onde de tension parfaitement sinusoïdale. L'électricité خاصها تكون عباره عن واحد لوند دو طونسيون بارفيتمون سينوسويدال تكون ما كرهناش نتجو نديرو لا برودكسيون ديال ان سيستيم تريفازي ايكيليبري قالك دون لو نيفو هذا برونون ريلاتيف كيعود على هاد لوند بارفيتمون سينوسويدال et constant et égal à la valeur contractuelle تفهم contractuelle يعني ديك لا فالور اللي حنا بيان سور متعاقدين عليها. Mais bien sûr, متعاقد على l'ONE مع السنترال دو برودكسيون. l'ONE هو اللي كيتعاود يتعاقد معنا هنايا. كنديرو دي كونطرا. باغ اكزومبل قال لك 20 كيلو فولت امبير اون اش تي ا. عارفين؟ هاد الاوت طونسيون ا، عارفين هذه واحد لا فالور اللي هي ستاندار معروفه، عارفين؟ قال لك اي دون لا فريكونس اي 50 هرتز. انا غنشرح لكم هنا. هنا قال لك حنا ما كرهناش نديرو لا برودكسيون وندير واحد لوند واحد لا طونسيون اي دو تي ياك تكون سينوسويدال اون فونكسيون دو طون، ولكن يكون لومبليتود مثلا في الاش تي ا دير مثال في الاش تي ا تكون عندي هنا 20 كيلو فولت 20 كيلو فولت ولا فريكونس ديال هاد لوند اف دو يو هو يكون 50 هرتز. هنا كنهضروا على اون برودكسيون افيك كاليتي. نقدر مثلا ننتج مثلا واحد السينيال ديال بحال هكا مرات ماشي بارفيتمون سينوسويدال، يعني مره كيديفورما، اولا مثلا واحد السينيال اللي مره تكون عنده الفريكونس 50 مره الفريكونس كتكبر، يعني مره 50 مره 51 مره عارفين مزيان. قال لك هنا si les écarts de fréquence sont dus aux différences entre production et consommation charge plus perte, la déformation de l'onde de tension par rapport à la forme idéale dépend principalement des perturbations affectant le réseau de distribution. Alors شنو قال لك هنا؟ قال لك لا ديفورماسيون ديال هاد لوند هادي، يعني هاد لوند شنو هما الحوايج اللي ممكن يديفورميوها؟ شنو هما؟ وهما اش قال لك شكون سبابات لي بيرتورباسيون افيكتون لو ريزو. كاينين دي بيرتورباسيون يعني ان بروي كي فا افيكتي لو ريزو دو ديستريبيسيون. شنو هو الريزو دو ديستريبيسيون؟ لو ريزو دو ديستريبيسيون هو هذا. شوف كيكون عندك هنايا مثلا لو ان او ياك، يعني وهنا بيان سور لي كونسوماتور وهنا بيان سور هنا اش كنلقى هنايا؟ كنلقى لا ديستريبيسيون باردون. هنا بيان سور كنهضروا على لا distribution. Au cours de la distribution, il y aura des parasites ou bien des bruits qui vont déformer bien sûr cette langue. D'accord? مزيان. قال لك هنا parmi les perturbations دابا غنشوفوا شنو هما دي perturbations بالضبط. قال لك parmi les perturbations affectant la qualité de la tension, citons نهضروا على جوج حوايج: les creux et coupures de tension. عندنا لي كرو وعندنا لي كوبور دو طونسيون. اللي شنو هما لي كرو هو ملي كتكون مثلا يعني واحد الوقيته هاد لي كونسوماتور عارفين كيوليو بزاف، يعني عارفين يعني كيوليو باغيين اون بويسونس كبيره، عارفين يعني ان دوموند واحد الكورون في واحد لانستون معينه كبير. اولا لي كوبور دو طونسيون. شنو هما لي كوبور دو طونسيون؟ وهو لا سونترال مثلا تيرميك اللي كتليفري لو ان مره مثلا كيتخطى على مثلا الضوء، اولا مثلا كيوقع على شي بروبليم، هذه لا كوبور. دونك قال لك هاد لي كرو وهاد لي كوبور دو طونسيون. قال لك لا فارياسيون دو لامبليتود دو لا طونسيون دو ا دي شارج تيل كو لي فور ا ارك. شنو هما لي فور ا ارك؟ كاينين قال لك دي شارج عارفين دي شارج بحال مثلا لي فور ا لي سوديرمون كيبغيو دي كورون اللي هما اسي الفي. عارفين هذا bien sûr il va automatiquement affecter le réseau de distribution et par conséquent affecter la qualité de l'onde la forme sinusoïdale de l'onde de tension. Alors عاد عاوتاني شنو كاين؟ شوف قلنا هنا سيتون، قال لك سيتون لي كرو et coupure de tension.
الاولى قلنا les creux et la coupure de tension, والثاني هما les harmoniques. هذا هو اللي كاين هنا في الدرس. des harmoniques dus au courant injecté par les charges non linéaires. فين كاين البروبليم؟ انا نصحكم دابا فين كاين البروبليم. لاحظوا معايا les charges ديالنا les charges راه كاينين دو تيب. كاينين ce qu'on appelle les charges linéaires. شنو لي شارج لينيير؟ بحال مثلا ناخذ مثلا لو كا تاع واحد لا ريزيستانس لينياريزي. اكزومبل ريزيستانس. عارفين ريزيستانس مثلا ريزيستانس باش كتلقى هنا الكورون وهذه ار وهذه طونسيون. يعني هاد لا شارج هذه اي ايكال ار فوا اي. يعني الا مشيت ترسم دابا شوف الا رسمت دابا لا كاركتيرستيك كورون طونسيون دايره بحال هكا غتخرج لي واحد لا فورم لينيير. اش كنقول في هاد الحاله؟ كنقول بان لا ريزيستانس ديالي سي اون شارج لي هي لينيير. شارج لينيير هادي شارج مزيانه ظريفه هادي ما معاش مشكل هادي دي شارج لينيير. ولكن كاينين دي شارج اللي هما نون لينيير. مثلا نعطيكم لو كا تاع لا ديود بيان سور هنا كيكون عندي واحد الكورون اي دي وهنا واحد لا طونسيون في دي. الوغ شوف هاد اي دي هادي الا جيت نكتبها اون فونكسيون دو في دي الا بقيت عاقل كتكتب على شكل اي زيرو كورون دو ساتوراسيون 1 moins exponentielle moins VD sur 4T je crois sur VT pardon avec VT qui est le potentiel thermique sur VD sur VT pardon sur VT. très bien. فوالا لاحظوا معايا دابا في الاول هنا شوف كان عندنا في لا ريزيستانس كانت عندي العلاقه ما بين الكورون طونسيون عباره عن داله خطيه. كانت عندي اي ايكال ار فوا اي. شوف عندي هنا العلاقه ما بين طونسيون. شوف العلاقه ما بين طونسيون ما بين الكورون ما بين طونسيون شي حاجه فيها اكسبونونسيال يعني نون لينيير. لا عرفت ماشي نون لينيير يعني القضيه دابا نون لينيير. بمعنى اخر الا بغيت نرسم دابا لا كاركتيرستيك اي حتى عندي اي دي اون فونكسيون دو في دي غطيني شي حاجه دايره بحال هكا وهذه راه نون لينيير. وهاد لا نون لينياريتي باغ اكزومبل ديال لا ديود هي اللي كتعطيني بروبليم دارمونيك. وانا نشرح لكم ابخي بالضبط شنو هما دي هارمونيك وشنو العلاقه ما بين هاد لي كومبوزون هادو. نكملوا شوش قال لك. مثلا قال لك لي كونفيرتيسور. شوف معايا ناخذ مثلا مثال. شوف عندي مثلا واحد الموتور اكزومبل باش نشرح لكم اكثر نحطكم بهذا دون لو بان اكزومبل. مثلا عندي واحد لا شارج عندي واحد الموتور الكتريك عندي واحد الموتور اسينكرون تريفازي. الوغ هنا اوميغا لا روتاسيون ديالو وهنا عندي الريزو ديالي تريفازي مثلا عارفين. وبيان سور هنا بيناتهم كيكون عندي سكون ابيل فارياتور دو فيتيس بور فاريي لا فيتيس ديال من هذا الموتور هذا. هادشي خدام وخايف توقع لي شي مشكل في لونجيسترمون لانه ديجا هادشي كامل درتو عاودتو. الوغ هذا هو الفارياتور دو فيتيس. الفارياتور دو فيتيس بيان سور عنده واحد لا كوموند اكستيريور هادشي غتقراو بيان سور سبي عنده واحد لا كوموند اكستيريور دونك هادي لونط. هذا هو الفارياتور دو فيتيس. هاد الفارياتور دو فيتيس تدخلتي من الداخل منين كتلقاه كيتكون؟ هذا مثال كتلقاه كيتكون من 3 لي بلوك. البلوك الاول شنو هو؟ سي ان رودريسور تريفازي. لي بروبليم دابا غيبداو. رودريسور تريفازي اما يكون كوموندي اما نون كوموندي المهم رودريسور وصافي. ثاني سي ان فيلتر هذا ما عندنا فيه مشكل مزيان بالعكس هذا. والبلوك الاخر سي ان اونديلور بيان سور اونديلور تريفازي. دابا غنشوف هذا البلوك رقم هذا البلوك رقم 1 البلوك نيميرو 2 البلوك نيميرو 3 هادشي ولا كيوقع لي هنا وهذا البلوك نيميرو 3 ياك تري بيان. شوفوا معايا البلوك نيميرو 1 هذا رودريسور مناش مكون راه مكون من دي زانتريبتور بمعنى اخر اما من دي ديود اما من دي ترانزستور
إما من دي تيريستور يعني مكون من دي زيليمون نون لينيير عارفين كذلك لونديلور تا هو مكون من دي زيليمون نون لينيير سواء كتلقى فيه إما راديو ترانزستور تيريستور نون لينيير عارفين وحاجة أخرى معروفة هاد القضية شوف معايا أي انتريبتور عارفين هادو بيان سور كيسموا هادو كيسموا لي زانتريبتور دو ليلكترونيك دو بويسونس علاش انتريبتور لأنه مرة كيكونوا بلوكي مرة كيكونوا اوف مرة كيكونوا ساتوري يعني كيكونوا اون وأي حاجة كتبلوكا وكتساتورا il subit des discontinuités هذيك لا ديسكونتينيتي هي سبب لا نون لينياريتي دي فيهم عارفين المهم لاحظ معايا دابا بالنسبة للريزو فين هي لا شارج بالنسبة للريزو هادشي كامل شارج هادشي كامل بالنسبة لي لا شارج ها الريزو هو ما دير الوفاض ها الريزو هو عارفين هادو هما لي ريزو الكتريك ريزو عارفين هادشي اللي كيبان ليهم متفقين بمعنى اخر شوف معايا شوف لو ريزو في هاد الحالة il alimente واحد لا شارج فيه هاد لي زيليمون نون لينيير هاد لي زيليمون نون لينيير كيجينيريو سكون ابل des harmoniques de fréquence علاش des harmoniques de fréquence لان هاد لا ديود اللي كاين هنا كتحل وكتسد بمعنى عندها واحد لا فريكونس وهاد اولا هاد لو ترانزيستور اللي كاين هنا مره كيتبلوكا مره كيتساتورا هو عنده دي فريكونس يعني هنا عندي الفريكونس كانت هي 50 الوغ ملي جيت هنا لقيت بليزيور فريكونس يعني تافين اون اوف دونك اوتوماتيكمون عندي دي زيليمون نون لينيير هاد لي زيليمون نون لينيير باش نكون في هاد الحاله كنقول بان الفارياتور دو فيتاس تافين فيه اون شارج نون لينيير علاش حيت فيها دي كونفرتيسور ولي كونفرتيسور معروفين سو سون دي شارج نون لينيير هو قال لك هنا قال لك les harmoniques dues au courant injecté par les charges non linéaires. Exemple, les convertisseurs. Les convertisseurs معروفين ce sont des charges non linéaires. علاش؟ حيت مكونين من des éléments non linéaires. Donc نبداو دابا. إلا تلاقى معك شي واحد يقول لك عطيني exemple ديال واحد لا charge non linéaire. غتقول لي الغودريسور. علاش؟ حيت الغودريسور فيه des éléments non linéaires. غتقول لي l'onduleur. وغتقول لي lâcheur حتى هو. كافين؟ وغتقول لي حتى الكراداتور هادشي بيان سور غتقراو في السي بي العام الجاي ان شاء الله اي بويسكو هاد الفارياتور دو فيتاس اللي هضرت عليه دابا انا هو المشكل مكون منهم الفارياتور دو فيتاس هو غتقراو العام الجاي مكون من الغودريسور من لونديلور وهما هادو نون لينيير دونك الفارياتور كامل تا هو غيولي نون لينيير Les perturbations d'harmoniques sont principalement créées par les charges non linéaires. يعني هاد les harmoniques كيجيو من les charges non linéaires connectés au réseau, que ce soit par les industriels avec tous les convertisseurs de puissance, مثلا variateur de vitesse. Donc variateur de vitesse مكون من des convertisseurs. هاد les convertisseurs فيهم des éléments non linéaires. Donc le convertisseur charge non linéaire و le variateur تا هو براسو charge non linéaire. وهاد les charges non linéaires هما اللي كيجينيرو سكون ابل لي زارمونيك دو فريكونس هاد لي زارمونيك هما اللي كيديفورميو ليا او اللي كيخسروا ليا لا كاليتي ديال لوند دو طونسيون ما كتبقاش بارفيتمون سينيسيوزال بمعنى اخر il garde pas هاد لا فالور كونتراكتويال هاد لا فالور افيكاس ou bien لا فالور ماكسيمال ياك و il garde pas le même fréquence صافي دونك هادي غنسميها بارتي 1 وغنوقف لونجسترومون باش ما يطولش بزاف